بحر العرب هو جزء من المحيط الهندي، يحده من الشرق شبه القارة الهندية ومن الغرب شبه الجزيرة العربية. يرتبط بالبحر الأحمر بخليج عدن، وبالخليج العربي بخليج عمان. يؤثر على سلطنة عمان واليمن والإمارات بشكل مباشر، وعلى بقية بلدان الخليج بشكل غير مباشر صيفاً وشتاءً. ففي الصيف يصدر لنا السحب العكسية، وهي التي تأتي من الشرق إلى الغرب وتعمل على رفع درجات الإحساس في درجات الحرارة. وفي الشتاء ينشر الرطوبة والتي تعمل على خلق السحب الماطرة، فإذا تهيج فإنه يعمل على حالة من عدم الاستقرار. شاك إلى البحر اضطراب خواطري، فليجيبني برياحه الهوجاء، ثاو على صخر أصم وليتلي قلبا كهذه الصخرة الصماء، والبحر حقاق الجوانب ضائقا كمدا كصدري ساعة الإمساء. وبحر العرب يقع بين مدار السرطان وخط الاستواء ومدار الجدي، وهي المنطقة التي تتعامد عليها الشمس صيفاً وشتاءً، ولهذا تياراته المائية تنشط في فترتين: الفترة الأولى والشمس صاعدة إلى مدار السرطان من 21 أبريل إلى 21 يونيو، والفترة الثانية والشمس هابطة إلى مدار الجدي من 21 سبتمبر إلى 21 نوفمبر، وأخطرها الواقعة بين 25 سبتمبر إلى 25 أكتوبر. فهو حامي الوطيس دائما، الأمر الذي جعله يحتضن أكبر مساحة ميتة بالعالم لخلوها من الأكسجين، وتقع في بحر عمان. والبحارة العرب يتجنبون الولوغ فيه خلال هاتين الفترتين. هو البحر غص فيه إذا كان ساكنا، على الدر واحذره إن كان مزبدا، فإني رأيت البحر يعثر بالفتى، وهذا الذي يأتي الفتى متعمدا.